يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من أطيب وألذ وصفات المعمول. اليوم رح نعمل مع بعض معمول الجبنة، أو بحكوله كمان معمول الكيري. وصفة جدا مميزة وشهية، تابعوها معي للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر عجينة المعمول. رح نحتاج كيلو من الطحين. كيلو من الطحين هون أنا عيرته في الأكواب المعيارية، يساوي عندي 7 أكواب وشوي من الطحين. بالنسبة لنوع الطحين ممكن تستخدموا أي نوع طحين بدكم إياه، أنا هون استخدمت طحين الزيرو. رح نحتاج كمان بالوصفة 250 جرام من الزبدة، أنا هون استخدمت إصبعين ونص، وزن الإصبع عندي 100 جرام. الزبدة عنا هون لازم تكون لينة أقرب للسائلة. رح نحتاج كاس من السمنة وزن 250 جرام، كمان السمنة عنا هون الأفضل إنها تكون لينة. بفرك الطحين كثير منيح بالسمنة والزبدة حتى يشرب عندي كل الكمية. طبعا هون الفرق رح يكون مدته 3 دقائق حتى تصير معي العجينة طرية، يعني يكون عنا قوام العجينة أقرب لقوام عجينة الغريبة. رح أورجيكم هون قوام العجينة، هيك عندي القوام ممتاز. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر لخلطة الجبنة. بالنسبة للجبنة هون أنا رح أستخدم الفرامة، ممكن تستخدموا خلاط الكوكتيل. ورح نحتاج هون 7 قطع من الجبنة، ممكن تستخدموا حد 6 قطع من الجبنة. رح نحتاج كاس من السكر البودرة، بالإضافة إلى نص كاس من الحليب السائل. طبعا عندنا هون الحليب لازم يكون بارد. رح أخفقهم كثير منيح مع بعض حتى تذوب عند الجبنة. هيك عندي بعد ما خفقتهم رح أنزلهم هون في صحن، ورح أحط ربع معلقة صغيرة من الخميرة. الخميرة عنا هون اختيارية، بس أنا دائما بحب أحطها في عجينة المعمول، بظل معنا المعمول طري أبدا ما بينشف. بنزل الخليط فوق الطحين، وبحاول بهاي المرحلة إني ألم العجينة لم. طبعا هون العجينة احتاجت معي كمان من الحليب السائل. أنا هون حطيت نص كاس، بس الكمية اللي استخدمتها من نص الكاس تقريبا 3 ملاعق كبار، يعني بتنزلوا الحليب شوي شوي. ونفس الإشي هون الحليب عنا لازم يكون بارد. رح أحكي بالنسبة لنوع الجبنة، أهم شيء إنها ما تكون معكم مالحة، لازم تكون قريبة لطعم القشطة. هيك عندي العجينة بعد ما لميتها. رح أورجيكم القوام الأخير لإلها. قوامها أهم شيء إنها تكون ما بتشقق معكم، وبتقدروا تشكلوها على شكل كرة. رح أعمل لها اختبار بسيط، رح أحطها بالقالب. هيك بتكون عنا العجينة ممتازة. هون رح أغطي الصحن ورح أدخلها الثلاجة من ساعة لساعتين حسب الوقت المتوفر عندكم. كل ما قعدت مدة بالثلاجة بتكون نتيجتها أحسن. بالنسبة للتمر هون، طبعا عجينة التمر حطيت عليها ربع معلقة من جوزة الطيب، معلقة صغيرة من القرفة، معلقة صغيرة حطيت معلقة كبيرة من دقة الكعك أو اليانسون والشمر المطحون، وآخر إشي عجنتهم بمعلقتين كبار من السمنة. شكلتهم على شكل كرات. بهاي الطريقة بيكون أسهل بالشغل. كمية التمر اللي أنا استخدمته هون كيلو من التمر. هيك عندي العجينة بعد ما طلعتها من الثلاجة. طبعا بتكون معنا جامدة، بس أول ما تدعكوها شوي في إيدكم على طول بتطرى. ما شاء الله العجينة جدا حلو الشغل فيها. رح أقطعها في البداية على شكل قطع صغيرة، بعديها بعجنها في إيدي شوي وببلش أشكل فيها. رح أحكي هون بالنسبة للحشوة، ممكن تستخدموا الحشوة اللي انتو بدكم إياها، ممكن تستخدموا الفستق الحلبي، جوز عين الجمل، حسب اللي بدكم إياه. بس أنا هون حبيت أعملها بأبسط وأسهل طريقة. رح أحكي بالنسبة كمان هون لطريقة العمل. أنا هون اشتغلت كل الكمية، عملتهم على شكل كرات. الكمية اللي أخلصها أحطها بالثلاجة، وآخر إشي وزعت الكرات كلياتها على كل الصواني وبلشت أشكل فيها. أهم تفصيل عنا في العجينة، لازم تظل معنا العجينة باردة، بتكون النتيجة اللي بتاخذوها أحسن. هيك عندي بعد ما طلعته من الثلاجة بشكلهم. طبعا هون أنا استخدمت المكبس، ممكن تستخدموا الأداة اللي انتو بدكم إياها وحسب المتوفر عندكم. طريقة المكبس كثير سهلة وسريعة. لما تكون معنا العجينة ناجحة، وأهم شيء تكون معنا باردة، ما بتتغلبوا أبدا بطريقة التشكيل.
هون أنا رح أستخدم كمان القالب، نفس الطريقة بحاول أوزع العجينة على كل القالب، ولازم هون تضغطوها كثير منيح حتى اتعلم الرسمة عليها. طبعا هون أنا اشتغلت كل الكمية وبعديها رح أدخلهم الفرن. طبعا الصواني اللي بتضل معي برا بدخلها الثلاجة حتى تضل معي باردة. هيك عندي بعد ما خلصت كل الكمية. ورح نحكي هون عن الخبز. بالنسبة للخبز رح يكون عنا على فرن درجة حرارته 200. لازم يكون عنا الفرن حامي، يعني أبدا ما تدخلوا صواني المعمول الفرن عندكم بارد، ممكن تتشقق معكم حبات المعمول. الفرن عنا رح يكون ساخن، رح يكون عنا على درجة حرارة 200. طبعا الشوي رح يكون عنا في البداية من فوق. أول ما يبلش عند المعمول ياخذ لون زهري فاتح بشغل الفرن من تحت. بهاي الطريقة بنحافظ على رسمة المعمول. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للخميرة، في ناس ما بتحب تحطها حتى ما تنفش معكم حبات المعمول. طبعا برجع لكم، ممكن تختصروها زي ما بدكم، بس زي ما حكيت لكم أنا بحب أحطها مع عجينة المعمول بتضلها عنا العجينة طرية. هيك عندي بعد ما خبزت الصينية الثانية نفس الطريقة، بنشغل من فوق بعديها بنشغل من تحت. رح أحكي عن طريقة حفظ معمول الجبنة أو معمول الكيري. لازم نحتفظ فيه بالثلاجة لأنه فيه جبنة، فبتخرب معكم، يعني بخرب معكم حبات المعمول إذا احتفظتوا فيها برا الثلاجة. الأفضل إنه نحتفظ فيها في أكياس أو في علبة مغلقة الأحكام نحطها جوا الثلاجة. ما شاء الله وصفة جدا شهية، بنصحكم فيها كثير إنكم تجربوها. وإذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.